السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم nouvelle vidéo. اليوم gameplay ان شاء الله على champion شيفانا. كما راكم تشوفوا خوتي، شيفانا تلعب jungle وتلعب top، mais قليل من تلقاها top. ديما تلعب jungle. كالعادة خاوتي، كي تعود تلعب jungle toujours les positions هادو، دخلات تاع ال jungle هادو لازم تعسم، donc يدير لك invade. كيما راكم تشوفوا خاوتي، شيفانا نحكيو شوية على les habilités تاعها. شيفانا يماكسيو فيها W ومن بعد يماكسيو ال E ومن بعد يماكسيو ال Q. بصح start باه تستارتي، سما الحاجة اللي تبدا بها في ال level 1، je préfère ال E خير parce que تعطيك bonus damage les cibles اللي تقيسم بها. كيما راكم تشوفوا نبداو بال red خاوتي، ومن بعد نروحو les wolf، ومن بعد نروحو لل blue، ومن بعد كي نخلصو شوفوا اذا فيها gank ولا. هوني نحي ال auto attack. Bon، زوي في top فيها gank مليح. First blood. كون فلاشيت مليحة. Bon، نروحو نجيبو ward control وال boots السبع، نزربو نديبلاسيو، نروحو نحطو ال ward control تاعنا هنايا بان الدخلة تاع ال jungle تاعنا هادي منا تكون واضحة، و en cas gank سوين منا او يقدر يشوف تاعنا. ورداها. هونغ mid. مليحة فلاش. ايه. فلاش هذا normalement ما نديروش كان راح يموت، normalement فلاشي ونقتل Kog'Maw بلا ما نضيع الوقت ونجري وراه، تسمى risque. Mais كانت 100% دي les kills les deux. كيما راكم تشوفوا خاوتي، ها انا جبنا des ganks ملاح، جبنا فارمينا مليح، level expérience مليح. نجيبو هذا صباط على les stuns باه نزربو ونخرجو من stun. لازمنا نكانكيو ال bot دركا، نروحو نديو ال red تاعنا ونكانكيو ال bot. Je pense pas يحتاجو gank، Swain هو اللي يحتاج gank. معليش They should run now. I go. ما فهمتش اللي راح ليه. Bon. Merci. Merci, merci. انا حطيته طالع الفوق لقيتو عندي لهنا parce que شفتو كي جا داخل لهنا لل jungle، هو كي دخل هنا وراح لل blue تاعي هنا. Bon les pings هادو راهم قاعدين يدوخو في ال team تاعي. راح عند مورغانا وخلاص. Shit معليش. بالوادي عندي باكي شوية يروح يشري، كان عندي ال gold بزاف، لازمك تصرف ال gold تاعك تجيب لي تم تقدر تكونتري. راه هنا مليحة. Auto attack. Oh no جبتها. Bien sûr نسيت ما قلت لكمش خاوتي، ال passif تاع Shyvana يخدم مع les drakes، عندها bonus damage على les drakes. عندها bonus damage على les drakes. Plus كل ما تقتل دريك ولا les alliés تاعك يقتلوا دريك يعطيوك Face nothing like me. On wings of Enemy has been slain. كل ما قلنا تقتل الدريك يعطيك 5 bonus armure و résistance magique. Bon, l'auto-attaque راني منحيه، استنى شو نقلبو دقيقة. The quiet before هكذا باه نقدر نهضر ونفارمي bien. Q تاع شيفانا خوتي راهي دير double auto-attaque في attaque وحده، والجماعه اللي تخدم ب les runes précision تكون مليحه عليها parce que ما تحتاج دير 3 attaques، تحتاج غير ال Q و auto-attaque وحده. You have slain an enemy. I go. The dragon nears. I smell fear. Killing spree. Never falter. مليحه. روح روح. For battle. Bon, first tower الله اعلم هبطت منا. Has destroyed a مليحه. سوين راح يهبط ال tower تاعو، من هبطنا ال tower تاع ال bot. Bon, je pense نجيبو ال rift. The might of Demacia will Your team has destroyed a turret. قالنا حبيبنا دوك نجي، mais ما جاش طول. Bon, سمون باكي خير. لا. An ally has been slain. باكي خير، عندنا ال gold بزاف، لازمنا نشريو خير. The enemies of Demacia will fall. Ward control. نسيت ما قلتلكمش بلي W تعطيك vitesse déplacement، سما على هادي نيوتيليزيها انا بزاف كاك تاع تسمى انا نمشي هكذا ونيوتيليزيها. تسمى واحد يجي يسقسيك يقول لك علاه قاعد تيوتيليزي في ال spells كاك تخسر فيها. دريك راح يجي، ما بقالوش بزاف. نديو هذا. The dragon nears. Without remorse. حبيبنا راهو في ال top. Father, I will end them. نحكي لا راموس راهو في ال top، سما مادام راح يروح لل top. هذا نزربو حنا نستارتيو هنايا باه نخلصو، parce que هو راح يفارمي ثما، راح يفارمي في ال top. Killing spree. The rage. مدام زوي راهي تحوس Your team المشاكل. has destroyed a turret. The quiet. نكملو نفارميو، نديولو ال jungle تاعو، ما نخليوش يفارمي راموس خلاص، لازم ما ترحموش. Blood my father. I will end them. They are nothing. Your team has destroyed a turret. نزيدو نفارميو. شايف انا حاجة تاني مليحة فيها انها تزرب تكليري les camps لي سما ما تبقاش باكي بزاف، ما تخسرش الوقت بزاف. They have faced Dominating. Bon خاوتي حنا نرجعو. نروحو نصرفو ال gold تاعنا. Godlike. The enemies of Demacia will fall. The dragon nears. Without remorse. Bon نحطو ward control تاعنا هنا. Shut down. On me. They should run now. شكون اللي قال لك روح يعاونه؟ شكون اللي قال لك؟ هاي. قلت لك انا ما قلت لك. Alors تسلك. Alors تسلك. ما عرف مورغانا راهي من الصباح وهي تقيس فيا، ما فهمتش كيفاه حتى. Unstoppable. They should run now. On wings Sorry مورغانا. Without remorse. نسيو نهبطو هذا بزاف، دابا نروحو نديرو بارون. لا غالب ال team هكا كيعودو يتفيداو منا ما يحبوش يفهمو والو. والو يبقاو ثم team fight ما يخلص. خلونا نديو direct baron خليونا نخلصو. هيا هيا team هيا. طلعني السماء السبعة. Bon نروحو نزيدو نديو ال drake parce que كيما قلت لكم هاكم تشوفو عندي résistance magique و armure عندي 15 15. كي نقتلو هذا يزيد يعطينا 5 خلاف، وانت دير damage les drakes دير لهم damage 10%، عندك bonus damage، تسمى تقدر انت تزرب تقتل les drakes هكذا. They should run now. It's worth it. I go. Legendary. On wings. كيما راكم تشوفوا خاوتي la game راهي easy وهي خلصت. راكم شفتوا كيف تلعب شيفانو، حاجة beast وحاجة قوية. شيفانو مليحة اللي يحب يلعب بها في ال jungle، easy ما تحتاج لا mana لا والو. المهم خاوتي نتلاقاو في game خليف ان شاء الله. ايا سلام عليكم.